حاجة باينة خويا. انا ماذا بيا الحدود ما يكونوش، صدقني بالله ماذا بيا ان شاء الله، ماشي كاع، ماشي غير مع تونس، مع خاوتنا العرب اللي يصفوا الضمير تاعهم، يكون عندهم العروبة، يكون عندهم القيادة، عندهم الدين تاعهم صافي والعروبه، وعندهم الرجولة تاعهم. ما كاش حدود بيناتنا، لا حدود. انت تاكل عندي اليوم وانا نفطر عندك غدوه، والاخر يتعشى عندك العشية، والاخر يتقهوى عندك، وما المشكل يا اخي؟ احنا كاع كيف كيف، انا نتزوجوا بيناتنا ونضحكوا ونقصروا. انت مع او ضد فتح سوق حره؟ انا معاه ان شاء الله، ان شاء الله ربي يفتح علينا اجمعين. شوف ان شاء الله هذه كلمة شابه، ان شاء الله خوتنا ليبيا ان شاء الله ربي يصلح حالهم ان شاء الله، ويتوحدوا ان شاء الله، وينحي لهم المنافقين انهم يخلطوا لهم. والله غير ماذا بيا. شوف انا ماشي نقول لك ما نكونش حنا في الجزائر ما نكونوش racistes. حنا شوف قلت لك حاجة واحدة، اتكل على ربي وفدي والديك. ماذا بينا ليبيا وتونس والجزائر نديرو كيما يقول لك un bon حاجة كبيرة، حاجة كبيرة عندنا احنا، كيما احنا عندنا الصحراء، انتم عندكم السياحة، ليبيا عندهم الاخر، والله غنخدموا ما شاء الله، صدقني غير ما شاء الله. شوف توحيد الاقتصاد، نقول لك حاجة، هادو الدول راح يديروا حاجة كبيرة، حاجة كبيرة كي نقول لك يديروا، بصح شنو لازمنا تفكير، لازمنا عقل مليح، ولازمنا الناس تكون قاده، الناس ما تخونش، والله غتتسقم، يديروا اقتصاد ما شاء الله. انا قلت لك انا واحد اللي كلمة تاعو يقول لك يذكر ربي سبحانه والنبي صلى الله عليه وسلم، وال troisième كلمة دائما قلبو حنين على خاوتنا، في كي قيس السعيد، كي تبون، كي تاع ليبيا، الحمد لله خو هادو رجال ما خافوش، هذا قليل. بكري شكون كان؟ كان صدام، كان بومدين، صح؟ كلمة زوج خاوتنا فلسطين كي راحوا الزعماء ان شاء الله هم بقاو زوج زعماء ان شاء الله ربي يحفظهم ويسترهم. على بالي باللي هم يعياو، بصح ان شاء الله ربي يحفظهم ويسترهم. شوف قبل التحضيرات حنا ان شاء الله بالجمعة ندو doublé مولوديه ان شاء الله، وان شاء الله نهار ال vote في سبتمبر تبون ال doublé، هي رايحة كاع doublé، ما تكسرش راسك، ما تكسرش كاع. شوف مولوديه doublé، تبون doublé، وزاد بعد الشنا ان شاء الله الملعب تاعنا في دويره، والحمد لله والبلاد راهي صافية وانا في امان. خاطر الناس تونس هي صارت عندكم طور، وحنا صار عندنا كيما مشاكل اللي صارت في الجزائر في التسعينات، الناس ما جربتهاش. حنا مادام انا عايشين نوضوا الصباح تشوف يماك لاباس، تسقهوى، تصلي صلاتك، تروح تخدم، الدنيا مهيئة الحمد لله، هذاك هو الصح. اما الخدمة نخدموا حنا ما تكسرش. حنا شوف حنا مدبس، حنا والله العظيم، والله العظيم كما يقول لك اللقمة نحوها من عند السبع، اتكل على ربي ما تخافش. عشتا حنا ما نقولهاش عشية سوداء، حنا نقولها فتنة، فتنة داروها الحمد لله ربي خرجنا منها. والجزائر نقول لك حاجة، الجزائر والله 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 الجزائر كما تونس، بلاد اللي مسقيه 5,662,000,000 شهيد، ما تخافش عليها، سقات بالدم تاعهم والله. شوف يكيدوا لها، واش يكيدوا لها؟ والله غير تعاود تخرج وتنوض، خاطر عندها الجزائر عندها رجال كيما تونس عندها رجال، كيما ليبيا ان شاء الله تستقل وتولي عندها رجال تاعنا. والله غنخدموا. شوف هادو المثلث هذا والله ويوقفوا معاهم الشعب تاعهم غنخدموا ما شاء الله. المغرب شوف المغرب خاوتنا في الله ونحبوهم وما شاء الله. عندي صحابي مغاربة في التيك توك الحمد لله، هما اصلا مظلومين، الشعب تاعهم مظلوم. انا نجي ندير لهم دعوه واحدة، ما نتمنى لهم والو، نتمنى لهم حاجة، ربي يرزقهم برئيس، رئيس ما تكونش عنده العبودية، ما تكونش عنده الظلم، ويحس بالزوالي كيما اللي عندنا احنا الحمد لله. والله العظيم انا احنا المراكه، احنا المراكه ماشي ما نحبهمش. انت انا نعطيك السؤال بسيط كيما قالها الرئيس، اي في يدهم نقوا، حاشاك نقوا الزبل اللي عندكم. انا هنا والله غير المراكه نوقفوا معاهم، خرجونا الزبل تاع اليهود والصهاينه وبني صهيون، والله غانا معاهم، والله غير انا معاهم، والله ما نسمحوا فيهم. قلت لك انا عاش عندها 3 ايام قبل ما تجي من الجزائر، جا عندي مغربي بعث له فضة وقصرنا وضحكنا، وحبيبي انسان كبير ما شاء الله كاع، والله غنقصروا ونضحكوا. بصح كي هذا معك تحس بلي مظلومين تما يا اخو، ماشي سهلة. كان نسالك سؤال شوية، ما اسال على روحك خو، حنا الجزائر ما نولوش للور، ما شاء الله كسرنا خو. انا شنو نعطيك عفسه meilleur qui gagne، انا ال football ما عنديش. شوف نقدر نقول لك انا مولوديه مكلوب عليها، البارسا supporter البارسا، من البارسا صاي نحيتها. عندي مولوديه شوف والله الذي لا اله، عندي حاجة في البالون نحب نشوف كما يقولوا انتم partie دي يربحني معاه. انا نحب البالون نظيف، le meilleur qui gagne، تربح هذه البالون ما دخلونا السياسة. خاطش علاه حنا بك انا نهضر لك، انا supporter مولوديه، mais العفسة اللي داروها لي اسما شغل تولي لك حقد هكذا، خاطش حقره ماشي حقره على كل حال، ما نتحقروش. انا انسى الجزائري تحقر، هذه ديرها في بالك، في اي بلاصة تحضر ما يتحقر. mais واش داروا لي اسما، واش داروا الكاف تاعهم، واش داروا هذيك على جال هذيك الخريطة ومنا، وعلى بالهم بلي لا اسما حيدوا ال doublé ونحاوها لهم ومنا. بصح نقول لهم حاجة واحدة، حنا رجال، حنا حاجة ما تخصنا الحمد لله. بصح يجي نهار والضوء وتجوا عند الجزائر، mais ما تخافوش، حنا ما نرموكمش، نعاودوا نحضنوكم ونمشوا معاكم، وربي ينصر كاع. شوف امه محمد ربي كاع ينصرها. هكذا خونا، وان شاء الله كما يقول تزورونا في الجزائر ونتهلاو فيكم، ما كاش مشكل.